السلام عليكم. معكم ام سمير. اليوم جيتكم. السلام عليكم اخواني اخواتي، سمحوني كيفاش راكم؟ شكرا على الدعم اللي كنتو تدعموني فيه في هذه القناه تاعي الصغيره. ان شاء الله الرحمن الرحيم كيما دخلت ان شاء الله لبيوتكم ندخل ان شاء الله الرحمن الرحيم لقلوبكم باذن الله. اليوم جيتكم بواحد الوصفه باذن الله. اليوم جيتكم بواحد الوصفه، وهي وصفه غادي تقولي كيفاش هذه شراها دايره. راه دايره كاس حليب ودايره وحده فاني. شنو معناها هذه الوصفه؟ قالت لي جدتي الله يرحمها ويوسع عليها، وهذه الوصفه تنفع بزاف لمرات السعال اللي يجي. انايا كنت نكح هذه بالتجربه تاعي. انا كنت نكح واحد الكحه اونكومبونط، يعني ان الجناب تاعي كانوا معمرين، ودرت سيت الادويه سيت كلشي، بصح هذاك العام حتى حاجه ما نفعت فيا. اذا جات جداتي الله يرحمها ويوسع عليها قالت لي علاه ما تستعمليش فاني، وحده فاني ديريها، هذا كاس حليب دافي. قالت لي ديري وحده فانيليا خلطي، قالت لي وشربيها في بلاصتك، ما تكوني في بلاصتك. هاد الوصفه درتها انا، طلعت نديرها خطره مور الفطور كي نجي في القيلوله، وخطرات في الليل. نقسم لكم بالله لانها كانت معايا نافعه جدا، وتخلصت من هذاك السعال اللي كان فيا، ومن هذاك اللي كنت صدري اللي كان معمر. درت الادويه، درت كلشي ما نفعوش مني. كي درت كاس حليب بوحده فانيليا نفعت مني. انا بروحي انخلعت اندهشت. نتمنى انكم الناس اللي يعانوا من هذا السعال يجربوا هذه الوصفه. ما تضرش. علاه ما تضرش؟ لانها فيها والو، فيها كاس حليب عادي وفيها وحده فانيليا، ماشي حاجه لا برودوي شيميك لا والو. اذا جربي هذه الوصفه باذن الله ما تندموش، تنفع بزاف. وهي كاس حليب دافي، ديري فيه وحده فانيليا خلطيها، ما ديريش السكر طبعا، ودفي الحليب، ديريها وحده في القيلوله وحده في اللي كتجي لبلاصتك. باذن الله تنفعك. جربيها. وقال لك يسال المجرب. انا راني مجربتها وقلت لكم عليها، وجيت ودرت عليها فيديو، راني عارفه اش راني نهضر. باذن الله ان شاء الله الرحمن الرحيم جربوها تنفعكم. مليحه بزاف للسعال، راه بزاف السعال هذا الوقت تاعه. اذا جربوها ودعموني ودعوا لي بدعوه صالحه اللي نفعتها ان شاء الله باذن الله، لان راني عارفه بليها نافعه. اذا دعموني باللايكات والاشتراكات. الى فيديو جديد، خليت لكم الصحه والعافيه ومع السلامه.